صباح الخير حبوباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح بخير على خير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة يا ربي، وان شاء الله تكونوا لاباس عليكم، وان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم كامل فرحانات ومطمئنات. المهم حبوباتي، لا حد تزور قناتي اول مرة ما تنساش تشترك في القناة. مرحبا بكم في la chaîne تاع يوميات بنت الطيطري. هنايا كيما عودتكم هنا في بداية الفيديو دائما هكا نرحب بكم، وما تنساونيش هنايا ب commentaire شباب كيما نتوما شابين. وهنايا حبوباتي كما راكم تشوفوا هذا الروتين خفيف، هذا الروتين ماشي خفيف، يعني فيه الغسيل، فيه ال ménage، فيه التسياق، فيه العشاء، فيه وصفه تاع la purée بزاف هايلة في الكوشة. المهم حبوباتي قلت لكم هنايا شاركوا في القناة باه يوصلكم كل ما هو جديد في la chaîne تاعي. هنايا حبوباتي، هنا باه تكبر la chaîne تاعي ديروا لي j'aime وديروا لي commentaire شباب كيما نتوما شابين. المهم حبوباتي جيتكم بهذا الفيديو، هذا الفيديو فيه يومين، يعني في يومين ماشي نهار واحد. هذا الشغل اللي راكم تشوفوا فيه ما درتوش فيه نهار واحد، بين يومين. هنايا حبوباتي كما راكم تشوفوا هنايا حكمت هاد ال tapis كنت غسلتها، كما راكم تشوفوا هنا كنت غسلتها بالشيتا وكانت العين جات، غسلتها مليح. ومن بعد ما كما راكم تشوفوا هنا كنت شللتها وزدت هذا ال tapis ولا الزربيه كنت عاود غسلتها. كما راكم تشوفوا هنايا جبت الماء هنايا كنت شمختها كما راكم تشوفوا. اول حاجة شمختها بالماء بلا اومو بلا والو، كنت شمختها ومن بعد درت لها هذيك الرغوه تاع الاومو والجافيل. كما راكم تشوفوا هنا كنت حكيتها مليح بالشيتا وغسلتها مليح مليح وعاودت شللتها حبوباتي بهذه الطريقة. كما راكم تشوفوا كنت غسلتها مليح وما مشللتها. وهنا يا حبوباتي من بعد ما كملت، وانا حبوباتي من بعد ما غسلتهم كنت نشرتهم. وهنايا رحت نسيق كما راكم تشوفوا هنا درت الرغوه تاع الاومو والجافيل، كنت حكيتها مليح، حكيت ال carrelage كما راكم تشوفوا، سيقت كما اي وحده تعرف تسيق. يعني هنايا حبيت نشارك معكم الفيديو برك حبوباتي. وهنايا كنت سلت عاودت نشفتو هكا بالنشاف وخليته. ولا هنايا حبوباتي كما راكم تشوفوا من بعد ما سيقت وعمرت الماء، حاشاكم هنا كنت غسلت النشاف، درت له شوية اومو وشوية جافيل، كنت غسلته مليح وحكيته هكا بالشيتا. وهنايا كنت دخلت غسلت هنايا الدوش، دخلت للدوش غسلت هاد لافابو كما راكم تشوفوا، الصابون والصابون هذاك السائل وجافيل كما راكم تشوفوا. هنا كنت درت جافيل والاومو كنت حكيتهم مليح كما راكم تشوفوا، كنت حكيتهم مليح مليح بالحبل. هنا استعملت الحبل ما استعملتش الشيتا. المهم حكيتهم مليح كما راكم تشوفوا، درت لهم رغوه الله الله بالاومو والجافيل كما راكم تشوفوا. وهنايا من بعد ما حكيتو شللته مليح بالماء. ولا هنا حبوباتي قلت لكم هنا من بعد ما سيقت الدوش، انا رحت سيقت ال couloir كنت حكيتو حكا بال balai ومن بعد سلتو بالماء. ولا هنا حبوباتي كما راكم تشوفوا هنا كنت خرجت كاع هذاك الماء هذيك الرغوه كنت مسحت بالنشاف. ومن بعد حبوباتي هنا كان بابا جاب الفاكهة هنايا لازم نغسلها، كنت غسلتها شحال من خطره، هذه الخطرة الاولى اللي غسلتها كما راكم تشوفوا. هنا كنت عمرت ال bassine غسلتها مليح مليح. وهنايا هذه ال deuxième كما راكم تشوفوا هنا كنت قاعدة نغسل فيها مليح، قلت لكم هنا كنت غسلتها مليح ودرتها في هاد ال porte-manger اللي فيها السلة بزاف هايلة هذه، surtout اللي فيها سله ما تخمجلكش كاع الفاكهة تاعك، تقعد لك يومين هكا 3 ايام ما تخمجلكش، بالك تذبال وكاع بصح ما تخمجلكش. المهم حبوباتي هنا كنت قطعت هاد البطيخه، كنت قطعتها كما راكم تشوفوا، هنا كنت قطعتها كامل، كنت قلعت لها هذيك الزريعه كما راكم تشوفوا. هنا بهاد الطريقة تاعي كيف انا نقطع البطيخ، على بالي تعرفوا تقطعوا. المهم شاركت معكم الروتين برك. المهم كنت قطعتها درتها في طباسه، جاتني زوج طباسه. وهنا يا حبوباتي حبيت ندير حاجة حلوة، درت لها التحلية، يعني ما فيهاش صوالح بزاف، فيها غير نص لتر حليب وفيها 5 مغارف سكر. انا يا حاجة كما هكا تاع ال flan ولا حاجة حلوة، هاد التحلية سهلة ما فيهاش صوالح بزاف، فيها غير كاكاو والمايزينا والسكر وهكا. اذا كانت عندك شيكولا متواجدة تقدري ديري تقدري ما ديريش. المهم حبوباتي قلت لكم هاد التحلية بزاف هايلة. وهنا من بعد ما غليتها كما راكم تشوفوا، من بعد ما غليت درتها هنايا وخليتها بردت. وبالنسبة لحبوباتي هنايا الحشو، هنايا نحتاجو حبه بصل ونحتاجو سنينه تاع ثوم. هنايا درت انا ربع سنينه تاع ثوم كنت كرفشتهم هكا. وبالنسبة للبصل هنا قلت لكم درت حبه هكا كبيرة. ونحتاجو الحمر. هنا درت شوية زيت وخليتها هكا، غليت هذاك البصل. بالنسبة هنايا كيما راكم تشوفوا هنا درتها على نار قليله، ودرت لها درت اللحم مرحي هنايا كان congelé. هاد اللحم كنت رحيته من اللحم تاع العيد. لهنا تقدروا تستعملوا هنايا السكالوب، ولا تستعملوا صدر تاع الدجاج هكا مرحي، ولا تقطعوه هكا. المهم حبوباتي هنا قلت لكم انا استعملت هاد اللحم تاع العيد، حبيت ن profiter. المهم درت البصل ودرت شوية ملح شوية فلفل كحل، هذا ما كان. بالنسبة les épices درت غير الملح وفلفل كحل، ما درت صوالح بزاف، ودرت شوية هكا طوماطيش، انا حبيت نديرها حمراء باه تجيني بنينه. وهنايا درت الماء باه يجيني اللحم مرطي، ما يجينيش يابس ولا قاصح هكا، حابلكم بلي حنديرو في الكوشة. المهم حبوباتي هنا كنت طيبت البطاطا كما راكم تشوفوا، هنا كنت قطعتها هكا ودرتها في الماء، ودرت لها سنينه تاع ثوم، كنت قطعتها هكا des rondelles باه ما طولش معايا في الوقت. وهنا كنت حبيت هكا رحيتها، حبيت هكا نرحيها في القدرة، mais ما قدرتش نرحيها مليح، نص رحيته ونص ما ترحاليش. هنايا بحبوباتي كما راكم تشوفوا درت لها شوية حليب، ما حبيتش هكا قلت بالك تترحى، المهم ما حبيتش ترحي لي هكا بال batteur. هنايا درتها في هاد الليان، درت لها كانت هنايا البطاطا سخونة والحليب دافي، والماء هذاك تاع البطاطا اللي كنت غليتها به الماء هذاك دافي، والزبده تكون رطيه. هنايا درت الفرماج ودرت الحليب، المهم درت كلشي مع بعض وضربتها هكا مليح بال batteur كما راكم تشوفوا حبوباتي. هنايا ولات ملسه. وهنا درت لها حبه بيض باه كي نديرها في الكوشة تجي شاده روحها وتجي مليحة، يعني المهم تعطينا واحد القوام هايل في الكوشة. وانا حبوباتي هنا كنت قسمتها على زوج، هنا كان عندي هذا البيرانكس كبير، كما شفتوا هنايا درت quantité كبيرة تاع بطاطا. هنايا درت الطبقة الاولى تاع بطاطا، والطبقة الثانية تاع اللحم مرحي، هذا الحشو هذا اللي درتو بالطوماطيش وقاعدينه. هنا تقدروا ديروا بالنسبة للحشو تقدروا ديروا الهريسه، المهم انا ما درتش، وتقدروا هنايا تزيدوا هنايا في الوسط ديروا فرماج. المهم حبوباتي، ولا تقدروا هكا تستغناو، ما ديروش اللحم، ما عندكش اللحم ما تقدري ما ديريش، ديري غير هكا بطاطا في الكوشة، ومن الفوق هنايا دهنتها هكا درتها بالفرشيطه، وتقدري هكا تدهنيها بحبه بيض، هي لازم ديري حبه بيض. المهم انا ما كانش عندي البيض، درت لها الزبدة كما راكم تشوفوا هنايا، دوك تشوفوا كيفاه طابت. هنا كنت دخلتها الكوشة، وهنا كنت قليت هذا اللحم، درت له شوية ملح شوية فلفل كحل، وهنا كنت غليت زوج حبات بيض للشلاضه للتزيين. وهنا حبوباتي ولا هنا حبوباتي كما راكم تشوفوا، هنا كانت اختي تقطع فيها، المهم انا درتها واختي كانت تقطع فيها. ولا هنا حبوباتي صورتها لكم كيفاش جات هكا في العشاء. وهذا هو العشاء تاعنا اللي درناه كما راكم تشوفوا. هنا شلاضه والطوماطيش، قلت لكم طوماطيش شلاضه، ودرت هنايا البطاطا مقلية واللحم، المهم و la purée ما درناش حاجة بزاف، المهم غير حاجة خفيفة. ولا هنا حبوباتي كما راكم شفتوا، هنا كنت سافرت وخرجت انا واختي، رحنا سافرنا، رحت انا واختي لبليده، هنا كنا تلاقينا مع عمتي وولادها. ومن هنا حبوباتي صورت لكم هنايا، صورت لكم كيفاش رحت وفاش رحت في ال car في ال transport حبوباتي. ودخلت هنا هاد ال magasin كما كنتم تشوفوا، هاد ال magasin بزاف هايلة، ولا هاد الحانوت يبيع غير الماركة الله يبارك، ويبيع غير تاع l'importation. المهم حبوباتي كما كنتم تشوفوا هاد الحوايج اللي راكم تشوفوا فيهم هادو تاع 2023، ما كاش تاع حاجة تاع العام اللي فات وقاعدين. هاد الجهة غير تاع اللي ماشي دايرين حجاب، وهذه الجهة اللي فيها المتحجبات. هنا حبوباتي كما راكم تشوفوا هاد الرباب غير تاع الصيف هذا تاع 2023، المهم كان تاع 500، كان تاع 400. المهم صورت لكم هذه تاع 320، بزاف هايلة وخفيفة، ما مقمش تاعها ما شاء الله. انا عجبتني هاد البيضة، ما نقول لكم 700، ما نقول لكم، المهم هاي وحده هنايا عجبتني دوك نصورها لكم. المهم 700 فوقي 720 كما راكم تشوفوا. هاد la couleur اللي تتمشى في هاد الصيف، كما راكم تشوفوا حبوباتي، هذه اللي عجبتني 720. المهم هاد البيضة واللي جهة اللي منا اللي جاية هكا كاع 720 كما راكم تشوفوا. هادو les couleurs اللي راهم يتمشاو في هاد الصيف. المهم انا عجبتني هذيك البيضة، و même هذه اللي راهي عند الباب. وكما راكم تشوفوا هادو شيميزيات، وهادو هذه تتباع 320، و même هذه 320. هادو شغل جايين هكا ربابه قصار، اللي كان اللي دير حجاب تقدر تلبسها هكا ربابه قصيرة. ولا دير ليكات. هذه النوار normalement ليكات هكا تاع وحده متحجبه. وانا حبوباتي كما راكم تشوفوا من الفوق كاع les couleurs، وكما راكم تشوفوا انا عجبتني هذيك الزرقاء وهذيك ال vert اللي جاية بال rose. المهم حبوباتي كاين تاع المتحجبات وتاع ولا حبوباتي قاعدة نصور لكم هكا في فيديو حتى انا راحت تريسيتي، ولا هنا كان ما عنديش الوقت لو كان صورت لكم اكثر هكا درت لكم فيديو ولا زوج. المهم ان شاء الله بربي نروح البليده وندير لكم جولة فما في باب الرحبه ولا في باب السبت، وان شاء الله بربي نشارك معاكم عده، ان شاء الله نبدا هكا نشارك معاكم. اذا قلت لكم هكا اذا تحبوا ندير لكم هكا جولة نروح لباب السبت ولا باب الرحبه، ديروا لي هنا في commentaire. اذا تحبوا الجولات هكا تاع نوريكم الماعن ونوريكم الحوايج ندير لكم حبوباتي، ماشي خسارة فيكم. المهم نولي نشارك معكم الروتينات ونشارك معكم الجولات هكا في اي ولاية وين نروح نشارك معكم، وان شاء الله بربي حبوباتي نشارك معكم كل شيء. وهنا حبوباتي كنت خرجت انا واختي وعمتي كلينا la crème بعد ما درنا هكا في بليده، كما عبكم بلي هذا النهار سخون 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 بزاف يعني. المهم كلينا هذاك la crème بردنا يعني شوية، وهنا كنا فطرنا. شوفوا هنا واش كوموندينا، كوموندينا هذه الدجاجة محمرة، وكوموندينا 3 بلاوات تاع بطاطا وزوج frites omelette. الله يبارك كنا انا واختي وولادها وراجلها. المهم حبوباتي قلت لكم هنايا كنا فطرنا بها، وهاد الشلاضه بزاف هايلة كيما راكم تشوفوا. هنا دارونا شلاضه وداروا المايونيز، شوفوا واش حطونا الماء البصل والهريسه. وهنايا هاد الشلاضه بزاف عجبتني، وان شاء الله بربي نشاركها معكم. المهم اني شاركتها معكم نهار العيد، المهم ماشي بهاد الطريقة، هما داروها بال thon وكاعيتينا وال maïs وكاع. المهم ان شاء الله بربي نشاركها معكم وندير لكم هاد الشلاضه اللي كليتها عجبتني ما شاء الله. ولا هنا حبوباتي شهيتكم في الجنة حبوباتي. هنا كنت فطرت انا واختي كما راكم تشوفوا، انا كنت كليت وشبعت يعني، وكنت كليت الدجاج حتى وين شبعت. المهم بصحتي وبصحتكم وشهيتكم في الجنة حبوباتي. من بعد ما تغدينا حبوباتي خرجنا، حنا تلاقينا بهاد الحانوت اللي يبيع العتاي تاع الصحراء، هاد الحانوت spécial اللي يبيع العتاي تاع الصحراء وقاعدين. المهم هنا كنا كوموندينا العتاي، المهم صورت لكم هكا فيديو صغير برك. المهم هنا كان راجل عمتي شايل العتاي، المهم شربنا العتاي. وهنا حبوباتي قاعدة نصور معكم هكا. هنا كنت قاعدة نوري لكم واش راني لابسه. قلت لكم كليت هذاك العتاي بالكاوكاو. المهم شربنا، وهنا قعدت نصور لكم كيفاش. وهنا كنا من بعد ما كملنا شربنا العتاي كنا راجعين للدار. هنا حبوباتي قلت لكم قاعدة هكا نصور لكم واش كنت لابسه. كنت لابسه هاد l'ensemble في الموف، كنت دايرة هاد ال sac، وكنت المهم صورت لكم هاد الفيديو. ولا هنا تلاقينا مع هذه كما راكم تشوفوا لصق فيها وليد عمتي. المهم كنت خلصت لو كان يلعب بها، المهم لعب حتى وين كره. ولا هنا حبوباتي ان شاء الله نتلاقى معكم فيديو اخر، وما تنسونيش هنا بال partage و les commentaires شابين كيما نتوما شابين. تهلاو في روحتكم.